يسوي ليكي يا ست زينة، عذبناكي. لا ولو، بس والله لسه بكير، خليكم سهرانين. حبيبة قلبي والله ما عاد نقدر، هلكوني الأولاد من كثر ما سألوا عنه لهاني، وينه وينه؟ عن جد شكرا كثير على القعدة الحلوة، أنا من زمان ما انبسطت هالقد. بالعكس شكرا لكم، اعطيتوني فرصة هيك اسعدكم ولو شوي. حبيبتي يا زنزونة، وأنا كمان بدي أروح. فكرتك رح تنامي هون. والله يا ريت، بس قدمت ال CV الجديد لشركة جديدة، بركي إن شاء الله هالمرة بيشغلوني. يلا كثير منيح، معناتها نحن بنوصلك، تفضلي. يا حبيبة قلبي، بس أنا ما بدي أعذبكم معي. لا يا حبيبتي بالعكس، يوم المنى هذا. bye زنزونتي. bye على خير، شكرا كثير. bye مامي. يلا عمو. bye bye. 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 يلا حبيبتي بشوفك. ساندرا، فيكي تعدي ورا على فكرة. okay. تفضلي. شفتي كيف؟ ما خلتني ساعدها، يا علي تركنا لها البيت قايم قاعد. حبيبة قلبي ما تاكلي همها، بكره حتيجي البنت اللي عندها تساعدها بكل شيء. اي منيح. ساندرا بدي اسألك، بيتك بعد الجسر ولا قبل الجسر؟ لا لا، بتنزل بالنزلة بعد 100 متر على اليمين. هلا بس نوصل تطلعوا لعنا تشربوا فنجان قهوة، okay؟ يا حبيبة قلبي والله ما خرج اليوم، مرة تانية إن شاء الله. بعدين مالك شايف السيد هاني؟ ماله مصدق امتى يوصل لعند سالي وداني. شو زري؟ ايه لا مثل ما قلت لك خولة، خليها مرة ثانية معلش. okay. ايه هون على اليمين. يلا. ميرسي كثير لكم. ولو. يلا bye زرير. bye، تصبحي على خير. انت بخير. bye. bye حياتي. bye. أنا بيتي هون بالطابق الثالث بالجهة اليمينية. okay يا قلبي، خلص معناتها بنتحاكى. أكيد حبيبتي. bye bye. شو واجبك؟ bye. جرير، أخي تعال أنت قدام. زين. bye، تصبحي على خير. يلا bye، تصبحي على خير. bye. hi ساندرا، شو طمنيني؟ إن شاء الله كل شي كان على ذوقك. ميرسي كتير يا حبيبة قلبي. شو بصوتك؟ زينة بدي أقول لك بصراحة إنه أنا هاي الطريقة ما بتناسبني. خولة لازم تحكي بالموضوع. ليش شو صار؟ يعني ما بعرف، بس ما جابوا سيرة خطبة ولا كلام ولا كأنه في شيء. معك حق، أنا أصلاً كنت لابسة ومحضرة حالي على هيك شيء، بس خلص أنا بكرة بحكي مع خولة، أصلاً نحن متوعدين نحكي، رح أفهم منها كل شيء. لازم تتحدد الأمور بقى. ولا حتى كلمة ولا تلميحة، حسيت حالي إنه أنا اللي عم بفرض حالي. معلش يا حبيبتي طولي بالك، معك حق، أنا بكرة بحكي مع خولة بكل صراحة ولازم نفهم كل شيء، أصلاً ما في أبشع من الانتظار. أنا آسفة يا زنزونتي عم تعبك معي. لا يا حبيبتي ولو، شو كم ساندرا عندي أنا؟ الله يخلي لي إياكي. يلا حبيبتي bonne nuit. يلا bonne nuit حبيبتي، bye.